مركز فجر الإسلام قلم بركاديني كان ديني خدم قيا فيها الكني أستاذ مراد محمد هاقلت مني مركز فجر الإسلام قلم بركاديني كان ديني خدم قيا فيها الكني أستاذ مراد محمد هاقلت مني بسم الله جنة موت فارسنا الرحمن الرحيم جنة آنسنا بركة بربادوف مكاسا درسنا مكايساتين بني مكايساتين شوفنا يو مكاسا درسنا خيري دم الكوفنا مركز فجر الإسلام كتو لسيني أستاذ كلين سطالب الخير هاقلت مني أستاذ كلين سطالب الخير هاقلت مني مركز فجر الإسلام قلب بركاديني كان ديني خدم قيا فيها الكريم أستاذ مراد محمد هاقلت مني بقانا كان دفتن كي سموني مرتي أستاذ تاف أمير تاف بردوني بقوم أول سنتن مركز كيستي أنا دفو جنة هندي خي سموتي مركز كيستي بقى أول سنتني أستاذ مراد محمد هاقلت مني أستاذ كلي سوالب الخير هاقلت مني قرآن ربي دا كيساف دوبة الشا جروف دوان أمامي ديسي بريشا كراتي نسالا أجرين دچا دچا جبادو بردو كلام الرحمن أستاذ كل سطالب الخير هاقلت مني أستاذ كل سطالب الخير هاقلت مني مركز فجر الإسلام قلم بركاديني كان ديني خدم قيا فيها الكريم أستاذ مراد محمد هاقلت مني يا أبو لي سخي يا أتيس يا أبو ليتي ميكودو ألسيني مركزك ستي ويفدو بندي بين ديمي فول دراتي barumsa barachuun milkii waa hundaati kanaafuu haasennu markaza keeysatti bar markaza jechuun galma barnootaati bakki qalbiin itti wallaanamtu markaza keeysatti haqaa fi baaxilli asitti adda baati halaalaa faraamaa baruun cilmiidhaani ustaaz muraad muhammad haagalatu manii ustaaz muraad muhammad محمد هاقلت مني مركز فجر الإسلام قلم بركاديني كان ديني خدم قيا فيها الكني أستاذ كل سطالب الخير هاقلت مني مركز فجر الإسلام سينان كان كي أدى أخلاق أبنا موسى برتا بددا أفكي ست همتي كبوان قرقدا سينا مركز إيشا يوم نخيسا بدا سينا مركز إيشا يوم نخيسا بدا كان نفسي هردفنا يروكين يهوندا نفتيسي يا ربي يا معيني أستاذ مراد محمد هاقلت مني أستاذ مراد محمد هاقلت مني مركز فجر الإسلام قلم بركاديني كان ديني خدم قيا فيها الكريم أستاذ مراد محمد هاقلت مني يا برتو تمركزا فجر الإسلام برتني بقا قيا إيبا كيسني قيسني بقا إجاقرتن لفاتي كيسني توكما ركبوا برتو نساني حالهن كيستي ولي مريتني توكما جرأت ديني خدمني رب من هاقوتوف مراد إيساني برسيساف برأتان بقى هرقيسني أستاذ كلين سطالب الخير هاقلت مني أستاذ مراد محمد هاقلت مني مركز فجر الإسلام قلم بركاديني
كان ديني خدموا قيا فيها الكني أستاذ مراد محمد هاقلتو مني مركز فجر الإسلام فراركو هندا كان ديني فكم أچه هجيلي قرقودا يا مركز فجر الإسلام أتكو دكافدا نمني سبرأت يومون جمدا فجر الإسلام سيني يوم قلبي ساقدا يوم سندقنو قبدك ديني أستاذ مراد محمد هاقلتو مني أستاذ مراد محمد هاقلتو مني مركز فجر الإسلام قل مبروك ديني كان ديني خدموا قيا فيها الكني أستاذ مراد محمد هاقلتو مني أمير روتين قري كنتا تم سينسا كان ديني بتنكم تنهل كان قيا كيسا أبشرا أبشرا ربي سم الكيسا الدنيا فاخرة خيرين سم براسا جنة سيجيسا علمي برناني أستاذ مراد محمد هاقلتو مني أستاذ مراد محمد هاقلتو مني مركز فجر الإسلام قل مبروك ديني كان ديني خدموا قيا فيها الكني أستاذ قلين طالب الخير هاقلتو مني مركز فجر الإسلام قل مبروك ديني كان ديني خدموا قيا فيها الكني أستاذ قلين طالب الخير هاقلتو مني أمير روتين قريب دقلي تاتني خدمة فجر الإسلام كاني دابتني أمري إسا هندا كاني بادتني باي غلطوما هندمتي كيساني ورّي مركزي فارسا كفلتني كوريف مسين سني ديني بدابتني ربي سني فاقوت مرادك سني أستاذ مراد محمد هاقلتو مني أستاذ مراد محمد هاقلتو مني يا أستاذ مراد محمد باي لفاتني مركز برسيسوف باي جنكمتني ديم برسيسوف جيشا آرسا كفلتني يروكي سنكالي آرسا دقوتني ديني بدابتني قيا فيها الكني أستاذ مراد محمد هاقلتو مني أستاذ مراد محمد هاقلتو مني مركز فجر الإسلام قل مبروك ديني كان ديني خدموا قيا فيها الكني أستاذ قلين طالب الخير هاقلتو مني يا أستاذ مراد محمد باي قلتوما برسيسوف جنكمت يروكي هندما تابينكي هندي يوم همميدما غلطكي غلچون نرت دركما نوف جرادو يومو غلغلاف غنما جزاك دجاران سيف حق الرحماني أستاذ مراد محمد هاقلتو مني أستاذ مراد محمد هاقلتو مني أستاذ مراد محمد علمي داف ديمتني شيخ بكري إبراهيم إرى بردتني كتابا بايدا إرى قراتني شيخ بكري إبراهيم سندني ساني عالم تجقدا أبا فقه ديني عالم العلامة شيخ كوني شيخ آدم تولاتي إرى برتني رحمتها قلوف موتي موتوني أستاذ مراد محمد هاقلتو مني أستاذ مراد محمد هاقلتو مني مركز فجر الإسلام بل مبروك ديني كان ديني خدموا بيا فيها الكريم أستاذ كل ظالم